السلام عليكم. تيفرخين كانت كامت لاباس بخير، ياك كلشي لاباس ديال نونس ان شاء الله. اليوم غاديو نسكر العصير. بسم الله. نبدا المقادير. عندنا سي الكركديه، عرفتي داين الزغ غير العطاره ولا ويدا الزنزانين لا العطور. الصراحة يوجد تيتناسي نسيرت مزيان حيت كيتي تيلي واكل بزاف. انا تخط نجره غيط، انا تخط نجره انا سامان جوج اترون وامان. انا كنتي نهار يطبوبور انا 5 دقائق صافي نسخسس نخايس. اختار زيك صباح، هاتي الا شي زيك صباح، زيك صباح. هيا درت راه تصفيغ مزيان، تصفيغ مزيان. هاد ناسي كانت السيت نصفي سحر. الصراحة البنات غير جربوا هاد العصير، راه مفيد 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 بزاف وكيجي بنين واحد البنه. غير جربوه بهاد الطريقة ديالي، ما غاديش تندموا عليه. المهم غاتي اللي خت كلشي نصفي، هاتي نصفي وهذا يزور اتاغنا سامان تنفيفو في الكركدينات، فهمت؟ حيت هاتي هاروكان اطلاق اللونس هاكي نفي عاوتاني امانات هايسن زايد امان ياضنين واحد 3 خطرات 3 نواضوار ريس نسلي. صراحة كيغوات كيس 5 يترو، فهمتي يا عمري؟ 5 يترو للعصير، حيت نريسون زايد ليتشين نكي يغد ليتشين يغدا نتي اللي اختار الحامض كانت نص الحامض نص ونص الليتشين ونص ديال الليمون. صافي هاتي سي غدا تنزدات طحانه الضو اكيس نكريتشين نران فلاس نفي الكركديه. العصير دا نصفي. هاتي نريس نكي النعناع، ضروري النعناع. النعناع تيبي سير مزيان، ضروري انت كي تيكل المذاق سيرو نتاع الرمان، السيرو ديال الرمان. انا درت نص ديال الكاس. المهم داكشي على حسب الرغبه، كل وين مايرة يا ريس يحاول ولا كيس ناقص ولا. المهم كي سكرونت المقادير كنا نتي سكرامت مثلا السكر. الصراحة دايشتا السكر بزاف، دايتيري السكر. ايوا صافي هاتي رتني امونينيك تنزضى مزيان مزيان. هاتي اللي غدا نزضى مرات الزيت راه نصفي مع النعناع وليتشين. هاتي نهار تنصفي. غير جربوا مثل البنات، الصراحة وراه تندمت. غير جربوا، ما غاديش تندموا عليه. انا درت 5 يترو حطيتها في الثلاجه، تبارك الله ولادي كاع شربوها بالنهار كامل، نهار واحد شربوا ياك 5 يترو. غير كيجيهم العطش كيمشيو يشربوا. كنتمنى ان شاء الله حتى نتوما تجربوه. صافي هاتي نصفيه هو عاوتاني ادا نزدا لي تشينان ياضنين شتي. هاتي راه نتزايد يمان هاتي كي فوغيت 5 يترو كي السكر مع الكركدين شوية يحاول. هو خرج لي 5 يترو، درت فيه 5 يترو ليتشين والكركديه والنعناع وال sirop ديال الرمان والسكر. صافي هاتي تنسمس مزيان، تنفيغ الغراف. هذه هي الطريقة ديالو. كنتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا العصير وتجربوه وتردوا عليا في التعاليق. ها هو الشكل ديالو، هو الشكل النهائي. ها هو كي كيجي بارد، نحطوه في الثلاجة حتى يبرد، كيجي واعر. يلا بسلامه عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.